أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक नहीं की तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। आज की वीडियो में इतना, इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।